خذ العفو. العفو هو الشيء اليسير، هو الشيء اليسير. خذ الشيء اليسير أو الشيء السهل. خذ العفو. ومنه قول الله تبارك وتعالى: يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو، يعني الزائد أو اليسير. فالعفو هو الشيء اليسير أو الشيء الذي لا جهد فيه، السهل، هذا كله من العفو. خذ العفو. أو اعف عنهم، سامحهم، فوت لهم، أعط من حرمك، اعف عن من ظلمك، صل من قطعك. خذ العفو، خليك دائما في جانبي المسامحة والعفو والصفح. خذ العفو.